السلام عليكم. وعليكم السلام. مالك اختي بنت لي هزه ال sac ديالك وطالع لك الدم؟ والو خويا، غير مول الكرا جرى عليا وما عنديش فين نمشي. جرى عليك مول الكرا؟ ما عندكش فلوس باش تخلصي؟ ما عنديش. واش غنقول لك، من عينيك بنتي ليا انسانه معقولة وبنت الناس والله يعمرها دار. غندير معاك واحد الحل ديال الاخوة. ديالاش الحل اللي غدير معايا خويا؟ اش غنقول لك، غنديك للدار وكاينه الوالدة وريحي معانا بما خدمتي، وديك الساعة سيري دبري لك على شي بيت وكري. وانا باش غنعرف هاد الدار ديالك فيها الوالدة؟ اش غنقول لك، انا راه انسان معقول وكنصلي وكنعرف بيني وبين الله، راه ما يمكنش ندير شي حاجة اللي غدا امام الله نتحاسب عليها. الدنيا راه فايته، راه اخرتها قبر. بصح. وهاد الوالدة شحال عندها من عام؟ ومرا كبيرة، عندها تقريبا شي 50 بحال هكا. ومهليه في راسها. ومهليه في راسها وعندها الذهوبات. تبارك الله. بيني وبينك الا تعاملتي معاها مزيان والله تتولي تموت عليك. ايوا مزيان، الا كان عندها داكشي راه مزيان. كيعجبني انا بنادم يكون عنده، يكون مهلي في راسو وداكشي. والله تتهلا فيك. ايوا يلا نمشيو نشوفوها مسكين. عندها الذهوبات قدام ديال الوالد الله يرحمه، مسكينة. كنشريهم ليها رخاص. ايوا الله يزيدها، الله يزيدها يا ربي. هو مرحبا الزين. ايوا شكرا. يلا دابا نمشيو للدار ونعرفك على الوالدة وجلسي معاها وما يكون الخير ان شاء الله. حنا ناويين الخير، داكشي اللي كاين. الا كان قلبك فيه الخير وقلبي فيه الخير ربي غياتينا بالخير. داكشي اللي كاين بصح. يلا سير. انا راه قلبي فيه الخير. حتى انا قلبي فيه الخير. كنحس بلي ملي غنمشي عندكم ان شاء الله غنلقى الخير. مرحبا. يلا. يلا سير. زيدي زيدي ما تحشميش. السلام عليكم. السلام. كي دايرة الحاجة؟ انت شكون هادي يا وليد؟ شتك على حبتي وبركتيها. واش غنقول لك امي، هاد السيدة هادي جرى على مول الكرا وما بقاوش عندها الفلوس باش تخلصو، وجبتها امي مشي تريح معنا شي ايامات مما تقادو امورها. وحنا مالنا عندنا الخيرية. واش غنديرو امي؟ مشي نخليوها الزنقة. وخليوها في الزنقة، حنا سوقنا ما فراسكش واحد المثال قال لك حنا نتمحن. وتعرفوا امي مشي في الزنقة كاينين الدياب ولاد الحرام يشدوها يتكرفسوا عليها، حشومه امي مشي. وانت وليدي اش دخلك في هاد الشبوق؟ ماشي سوقك، ما هي اختك، ما هي بنت خالتك، ما هي بنت عمتك. خليها في الزنقة، راه مسؤولية ما عرفنا دابا اش هازه، ديش دايرة، قاتله، ذابحه، شفاره على حكتي وخشيتي لي انا في الدار. واش غنهز خالتي؟ غنهز بوطه صغيرة راه هزها sac في حوايجي. وراه مادام انهم بنتي كيديروا بحال هكاك وكيدخلوك كيخليهم مالين الدار كيمشيو للحبس. هاتي ديري صافي، غا سكتي سكتي انا غنمشي. ريحه ريحه والله تطريح. والوالدة انا على الشيطان، السيدة درويشه ومعقوله والله يعمرها دار. وانت دغيا عرفتي يا وليدي معقولة ودرويشه، بقيتيها في الزنقة دخلتيها ليا لداري. يا سيدي ما تبقاش تدخل ليا اللي ما كنعرفوش للدار، راه هادشي المخزن كيعاقب على القانون. واش واحد ما نعرفوش، ما عنده لا كارت، ما عنده والو، خشيتي ليا. انت راه غتبقى معنا شي ايامات بما مشات تخدم ودبرت على فلوس الكرا ونشوفوا لها شي بيت ونصيفطوها. ما بغيناش نمشي دابا نخرجوها. وطلع ديك راري بها بعدا بما كاينه، باش حتى لو وقع شي مشكل ماتت ولا شي حاجة كانت شافره سماهم ديك راري. وانا على الشيطان الوليد، واش هاد الجمال وهاد الزين هذا باين عليه حاله الشفرة. ماشي سوقك. وتهلاي في الدريه ميمتي، طيبي لها شي حاجة وكلها راه باقا جيعانه. الله يرضي عليك الوليد. شوفي فدوه صافي، مرحبا بك داركم هادي، وما ديش على الوالدة بعد مرات كتخربق وكيطلع لها السكر. يلا الوالد انا غادا نمشي، تهلاي تهلاي يما. ويلي هاد البراش ما بقاوش يحشموا، مرض الله تا هو ولا معيوره. اللي قال الحق كيتسمى ما مزيانش. قلنا لي لا جايب الدريه على حكتي ودخلتيها ما كنعرفوها ما والو، قال لها المراة امي راه كيطلع عليها السكر. الله يجعلو يركب حباب بوك كاملين هاد السكر اللي ولينا كنتعايرو به. عطيت الله ولاد شفايه. وانا دابا راه درت النية ودخلتك، ما عرفتك كاينه قبيلة جاية، ولكن غاد نوضي تشقاي وعندك تكوني دايرة شي جريمة وتصيفطينا للحبس كاملين. لا لا خالتي من ديك الناحية كاع ما تخافي، ما دايرة لا جريمة لا والو. اللي داير جريمة راه ما كيجيش يقلب على ديور عباد الله، عطا الله فين كيمشي. لا لا دايرينهم وكيهربوا من بلاداتهم ويجيو لبلادات الناس يتخشاو بحال هكايا. دابا ما علينا، هادشي شنو هو اللي هازه؟ بغيتها نعرفو بعدا. هازه قنبوله ديال العواشر. يا ولا هازه قنبوله باغا تفرقعيها فيا. حلي بعدا ال sac نشوفو، غادا نقدر نتاكد. هانتي شوفي ال sac. شتي بوطه صغيرة. وصافي صلحي فمك، انت باغا تبركي عند الناس وكتحلي فمك. وانتي ملي دخلت انت كتقولي لي اش هازه؟ معلومة اختي ما نخاف. واش انا مقرده بنادم وجايباه معايا هنا؟ والله اعلم اللي خاف راه نجاو. انت داخله لدارنا وباغا تصوتينا، انت مالك اخويا هز عليا زنافرك الفوق؟ ولكن كلشي من داك المسطي ديال ولدي مدخل ليا هادي طالعه معايا كطريان. نوضي تقعدي نوريك الكوزينة، نوضي تقعدي. شحال كتاتي ديال النفخة ما لقيتها فين تبركي. السلام عليكم. اهلا اهلا اهلا، تحياتي. كيف داير السي عزيز؟ كي داير اخي؟ بخير. بخير، امور مزيان. اش كتعاود؟ كلشي عليا. واش غنقول لك؟ شوفوا كمل المونديال المونديال. لقيت واحد الدريه مسكينه حدا باب الجامع. جارين عليها موالين الكرا وبقات فيا وديتها عند الحاجة توكلها وتشربها وتبقى معنا شي ايامات بما خرجات تشكري. وانت اللي بانت لك في الزنقة ديال الدار. واش غنقول لك السي عزيز، بانت لي الدريه دريويشه ومعقوله وبنت دارم ويتيمه، ما عندها لا حنين لا رحيم وهزه ال sac ديالها. شنو اخويا عزيز خلاها في الزنقة للدير؟ بغيت نسولك المهدي. مرحبا. كتقول درويشه والله يعمرها دار، واش كتعرفها؟ وانا كنعرفها. دابا جاوبني، واش كتعرفها؟ كنعرفها مزيان وسنين واعوام وانا حاضيه ديك الدريه. بيني وبينك راه هو المعقول. وباغي الزواج. كتعرفها مزيان، راه ما عندي ما نقول لك انا، حيت انت غتعرف احسن مني. وانسانه درويشه صاحبي، الله يعمرها دار. دابا فهمني المهدي، حيت راه ولا واحد الوقت تدخل اخويا شي وحده داركم وتولي من الدماغ اصاحبي، كاين تولي لاصقه فيك، كاين تولي دايرة شي مشكل، كاين تولي حامله بالتخبيه وكتجي هربانه. واش فهمتي اش بغا نوصل لك؟ اودي هاد الهضرة هادي اخويا عزيز هي اللي خلات بنادم ما يديرش الخير. دابا انا كون ما ديتهاش للدار وتلاقاو مع الشماكريه وتعداو عليها صاحبي. ايوا خويا اودي دار الدار، شوف دير النية ديالك وربي كبير. داكشي اللي كان على نيتكم ترزقون. صافي مولا ربي اخويا المهدي، مولا ربي. وفين انت ما غتزوجش؟ باقي اخويا ندخل الكراج انا المهدي، خلينيها بحال هكا اخويا، تهلا ليا في راسك. سير اخويا عزيز، نشوفوا هادشي. مرحبا. يلا نديرو شي قهوة. يلا اخويا يلا. نطي بكري بعدا اليوم، كطيبي في الغدا؟ ضروري خالتي، الا ما طيبش لكم الغدا شكون اللي غيطيبو؟ ايوا بنتي ليا دابا انت مزيانه وغادا مزيان. ياك. ولكن كتعرفي الا درتي ها ولا ها راه غتلقاي راسك في الزنقة انت وحوايجك لوحلك صاحبك. شوفي خالتي، واخا انت ملي دخلت خديتي عليا واحد الطيبع خايب، انا راه بنت الناس وبنت عائلة، وانا مقطوعة من شجرة وكنت خدامه في واحد الشركة وكاريه، ومني ديك الشركة دارت faillite، مول الدار جرى عليا على حساب الكرا حيت ما بقيتش كنخلص ليه الكرا. داكشي علاش جيت عندك، لقيت ولدك في الطريق وجابني عندك. حنا دابا ما قلنا لك حتى شي حاجة، ياك دخلناك لدارنا، بركناك، ضايفناك، راه بنيتي من راسك توجبد. راه اللي يدير الخير كيرجع يبون زوين. شحال من وحده دخلات وحده صدقت قاتلاها، خاونا لها الذهب ولا الفلوس، دايرة شي كارثة وجاو البوليس داوها. راه بنادم هذا قال كاع الراس تبرد حتى الروس بنادم ما كتبراش. دابا الا بقيتي بحال هكا غتبقاي باركه معانا، درتي ها ولا ولات عينك زايغه وباغا تخرجي راه بنيتي غنجري عليك. ودابا المهم حطي الغدا، انا غادا ندير شي سخره ونمشي. باش غنقول لك اخالتي، انا ماشي من داك النوع غنبقى داخله خارجه، انا بغا غير نجلس ونتستر في شي دار ونعيش معاك باش ما قسم الله. الا بغيتيني نبقى نشقى لك انا ما عنديش مشكل، نشقى نصبن نطيب نجفف. الا كنتي خارجه تخرجيني معاك، ما كنتيش خارجه نجلس للارض ماشي مشكل. ايوا مزيان الا قلتي هاد الشيء طبقتيه ونفذتيه، راه ما يخصك حتى خير معانا. اجي نقول لك ما عندكش عائلتك لا والديك؟ لا مقطوعة من شجرة، ما عندي حتى شي. ويلي ما عندك والو؟ والو، منبته من شي شجرة، لا باك لا امك لا اختك. مقطوعة من شجرة. جمعتي وطويتي كلشي. ناري عندك تكوني تكذبي عليا. لا خالتي، لابد ما تكون عندك عمتك ولا خالتك ولا جدك ولا ولد عمك. ما كاينش بنتي اللي كيكون مقطوع من الشجرة، راه كيجيبوها من الزنقة. الله يسر والله يسمح لينا، كيكونوا عندهم العائلة، وانتيا كاع عائلتك ما كايناش بصفة نهائية. لا خالتي ما كايناش بصفة نهائية. ايوا صافي حنا تقنا بك، قال لك المؤمن يامن والكافر ياخذ فيه الله الحق. المهم هانتي الغدا كيطيب، بغيتي تمشي للحمام راه نمشي انا وياك، بغيتي تمشي للشطايبه ولا للسوق ولا للقصاريه ولا اي حاجة نمشي انا وياك، باش بنيتي تخرجي تلقي لي شعيراتك وتخرجي. لا عندنا هنايا الدنيا خايبة والدنيا سايبه، كاينه المافيا هنا. نخرج انا وياك، لا قنطتي نخرج انا وياك، هي حدانا الجريدة. صافي تفاهمنا؟ صافي يلا الله يعاونك انا جاي. صافي خالتي كوني هاني. لاباس الكعوه؟ كي دايرة ام الفاتحة؟ بخير. لاباس؟ لاباس. امورك مزيان؟ والله الا المهدي تلاقى مع واحد الدريه صدقه ظريفة وبنت الناس. راه قال لي كنت جبت واحد الدريه ودرت فيها انك تيتاش من والد ديال داركم وهادي، قال لي لا الله يعمرها دار وهادي، وانت دابا قلت لي صدقات مزيانه. والله الا تشقى وطيب وكل شيء ديرو غنجوجها لك. ايوا مالك ام الفاتحة على بنتك تي بنت الناس الله يعمرها دار، المدينة باغي تزوج زوجها لي على سنة الله ورسول الله، وهذيك قربات ليكم وليتو كتعرفوها مزيان. اللهم هي خيرنا ما يدي غيرنا كما كيقولوا امي فاتحة. ظريفة ما تخلينيش نحط يدي في المبال. كتحترمك بعدا. اويلي الله يعمرها دار. كتشقى مزيان كتعرف طيب كلشي ديرو. ايوا صافي. كنت شتي شي وحده مننا والله ما تشقى ما تنوض حتى الثلاث. وتلقاي حسن منا امي فاتحة. ايوا صافي مرا بحال مرا بسهم راجل. ايوا داكشي اللي كاين. وتا هي مسكينه اللي كانت كما عاود لي المهدي، قالت لي كانت كاريه وخدامه على راسها ما طريحات من الخدمة ولا كرجل عليها، ودرا مسكينه راه باينة باغا تعيش هذا امي فاتحة ما تلقاوش معاها المشاكل. هما اللي كراو وليدي علاش هما كيكريو الديوره باش يتقوتوا منهم تا غادي يبقى مسكنه فابور. متفق معاها. ايوا صافي وليدي انا غنخليها ليا ياخذها، قال لك مسكين خدا مسكينه وهنا المدينة. هذه المقولة ديالك امي فاتحة ديما كتقول. والله الا والله يدير لي فيها الخير. الله يعاونك اوليدي. والمهدي تا هو درويش الساهل، حتى خاصك شي وحده اللي تفاهمك وتفاهم معاك وتصنت لك وتسمع لك الهضرة، المهم تعاوني انت وياها على الشقا وهادي انا نتسخر في الزنقة وهي تشقى في الدار. انا ما بقات عندي ولدي الصحة، الصحة راه مشات، راه ضربنا بها بزاف. باقا دوكي ودرت كامل. لا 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 كيبان لك رايحة كضرب الطريق على رجلك، انا ما كنشوفكش. تبارك الله. يلاه كنت نقول لك خمسة وخميس امي فاتحة. اش بغيتي عندي؟ رانا عايشه بالبراوات يا وليدي، حتى خليني. الله يخليك صحيحتك. الله يحفظك وليدي. امين امين. راه عند سلمى فيه عظم وكيجبد الهم. هذاك الشيء اللي كاين امي فاتحة على امي فاتحة. والله يلا كنت نقول لها خمسة وخميس. واش غنقول لك؟ والله الا غديوه مطيبه الله يعطيك الصحة. بصحتك وبراحتك. فين هي الوالدة؟ خرجت برا تمشي تجيب شي سخره وتجي. وبصراحة طلعتي دريويشه وطلعتي بنت الناس، الا بقيتي بحال ما هكا رانا غنتزوجك على سنة الله ورسول الله، ما لقاش ما احسن منك، حيت انتي دريويشه وكتصنتي الهضرة وعندك نيشان ما كتفلاي ما والو. رانا غنبغيك الحلال الا قبلتي عليا، وراه غتسكني مع الوالدة تولي طيبي لينا وتشقي لينا، ولا انا نكسيك ونخرجك ونصبطك وندورك واي حاجة بغيتيها نجيبها لك ونوفرها لك. راكي مرتي، راه ماشي غادا تزوجي بيا زعما غنرجعوك خدامه، حاشا ولله. تريحي معانا في الدار معززه مكرمة. كولي بعدا بسم الله. لا لا غير بصح انا كليت déjà. واش غنقول لك، مرقشك باينة غتكون بنينه وزوينه. شكرا. بسم الله. بصحتك وبراحتك. والله غير زوينة، الله يعطيك الصحة. بصحة وراحة. وكنبغيك تكوني بحال ما هكا، وتكوني درويشه وتكوني بنت الناس وتكوني معقولة، وراه ما خصك معايا حتى شي خير. انا راه باغي الحلال، انتي سكوتيه وحشوميه. اش بالك بنت الناس؟ ايوا واش غنقول لك، منين انت بغيتي المعقول علاش لا مرحبا. انا باغا الحلال وباغا المعقول. انت يتيمة ما عندك عائلة ما عندك حباب، وقال لك اليتيم ربي راه وصى عليك. بصح. اللي تزوجت بك راه عندي الاجر عند الله سبحانه وتعالى، ونتمناو العشرة تبقى بحال ما هكا. ان شاء الله. صافي لاله فدوى. صافي. شكرا شكرا بزاف. صافي سيري. صحتك. نعطيك الصحة. وفي الصراحة الدريه دي والله الا دريويشه ومعقوله، والله يعمرها دار، غنتزوج بها على سنة الله ورسول الله. الصراحة الله يخليها ليا وصافي، بنت الناس جبلية سيدي ربي شال عندي. خاصها تكون النية ديالك زوينة، ربي ما يخيبكش. تبارك الله على فدوى. وكي دايرة؟ لاباس؟ لاباس بخير الحمد لله. ولا تولي مرت صاحبي وما نقولش لك فدوى. انت صاحب المهدي. المهدي، مبروك عليكم. الله يبارك فيك. هاد الساعة باقي ما كاين والو، ولكن ان شاء الله تهادوا معايا. كاين الموضوع، كاين دوات معايا امي فاتحة وجبدات معايا الموضوع، قالت لي انا غنزوج الولد راه حيت درويشه والله يعمرها دار وكتشقى مزيان. هادشي علاش ديتي دابا وقلت لك. واخا الصراحة هي راه قبيحة شوية الصراحة. شوفي امي فاتحة راه هي وكا دابا راه تلقايها بغات تعبر لك ال tension، تتغوت عليك، غتشوف واش غتجاوبي معاها ولا لا، واش فهمتي ولا لا؟ الساعة الصراحة راه ملي قالت لي راه درويشه وبنت الناس صافي راه عرفتك ناضي. انا راه ما نكذبش عليك، انا راه عندي direct نهار جا عندي المهدي النهار الاول تلاقى معايا وقال لي راه تلاقيت مع واحد الدريه وهادي هضرت فيه، قلت له دابا وحده ما كتعرفهاش وغادي بها للدار. بصح هي كاينه ولا لا؟ ايوا الصراحة نقولوها. كيفاش ما كدورتش عليا بوجهك؟ لا، حيت قلت لك الصراحة دابا. لا انا لا بالعكس ويلي. هاني ماشي مشكل اختي، المهم الله يواتيكم الخير والله يعطيكم شي دريه صالحه وان شاء الله يفيها دريه في المال ان شاء الله. اش كيقولوا لها؟ ماشي صالحه؟ صالحه. ولا اش كيقولوا لها؟ نزهه. واش كضحك انا؟ الله يسر لك اختي. ربي يخليك. وكنضحك معاك عندك تقلقي. شوف اخويا انا راه دريويشه وبنت الناس، سمعتيني؟ انا باغا نسر روايسي ونجلس مع دوك العائلة واكله شاربه ضحكه ناشطة شاقيه، انا ما باغا والو. ايوا الله يسر لك. ولا جبتي الموضوع مع المهدي ولا شي حاجة شكرني، ماشي زعما. ودابا انا كنعرفك باش نشكرك. ايوا ما كتعرفنيش ولكن انا تديتي وجبتي معايا في الكلام. ايوا ظريف الصراحة الله يعمر هذا. صافي كوني هانيه. يلا تهلا في راسك. تهلا في راسك. انت مزوج؟ مزوج ومرتي حامله. ايوا مزيان. الله يحفظك. يلا تهلا في راسك. الله يحفظك اختي. الله يواتيكم الخير، الله يسهل عليكم. اهلا. الله يجعل. مش انا كندخل الشبوقات ماشي ديالي، ما شداني فيهم انا. والله الا صدقتي الله يعمرها دار. زيدي خرجي عندي شوية زيدي، بعدا راك كتصبني نشرتي الحوايج، اش باقي لك هذا؟ قال لي غير هذا وشي بيلات وغنخرج نشرهم ونجي. والله الا صدقتي بنت الناس، لا بقيتي بحال هكا راه غناخذك لولدي. ياك لا ما بانش فيك شي عجب ولا شي زبره ولا شي حاجة راه غناخذك لولدي. ان شاء الله. بان فيك شي عجب راه ما كاين والو. ان شاء الله. دابا انا كندوز لك في الامتحان. ايوا تفاءلوا خيرا تجدوا خيرا. خصك تشوف واش غتنجحي ولا غتسقطي. انا متبعك دابا النقاط. واش بالك دابا نجحت ولا سقطت؟ لا باقا شوية، الله بدينا على النوب الاولى بغيتي تنجحي. راه عام الناس هما كيقراو حتى لاخر السنة غادا كيجاوبوا. دابا يلاه بدينا، دابا باقا غادا مزيان ان شاء الله. باغا تتزوجي معقولة؟ وضروري، اللي هرب من الزواج هرب من الطاعة. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة الوالدة؟ لاباس. هضرتي مع الدريه على قبل الموضوع اللي قلت لك؟ هو بلاتي. وراه بانت لي درويشه كطيب مزيان، كتسمع الهضرة ديالك، هيتي ما ميمتي ما عندها لا حنين لا رحيم. انا قلت لها غنتزوج بك، غنتهلا فيك، نكسيك، نصبتك، نخرجك، غتسكنها مع الوالدة. انا قلت لها تهلاي ليا فمي. هو بلاتي ماشي سلم عليه زرب عليه، تسنى انا تنشوفو الدريه راه كل نهار كتبان عيوب. الا بقات غاده ما بان تا عيب راه حنا غناخذوها لك. عسلم عليه زرب عليه. سمعتي الوالدة اش قالت؟ قالت بيني لا الظرافه وبيني لا المعقول، ديال الحمام كسليها، عوميها، حكي ليها، حني ليها، تهلاي فيها، راه غتعطيك ليا. انا راه دري دريويش ومعقول، خرجي سولي عليا الناس تاع الجيران، ما نكمي ما نسكن، مقابل الصلاة والدين. لا خديتيني راك عرفتي شنو خديتي. ايوا ان شاء الله يكون خير. ايوا صافي ما نزربوش عليها. ما قالتش امي تا كلمة. خلينا حنا باركين دابا معاها درجه بدرجة تيحلموا الرجال. ايوا ما تزربش حتى اللي زربوا راه ماتوا. انا ما زربان ما والو امي. قال لك الزواج المزروب كله عيوب. صح. والزواج الثاني كالشواري البالي، بلاتي تسنى خبيصك تطيب. والله يجعل الطيب بخير وعلى خير. بلاتي عسير حنا كندوزو الامتحان. وتهلاي ليا فمي الله يعاونك. ان شاء الله. ان شاء شتي راه حنا باغا ناخذوك ما كنتفلاوش. كوني عاد يا رزينه وظريفه. لا صافي كوني هاني، انا غنكمل الصابون ومني غنسالي غندخل نطوي لك البلاكار كامل ان شاء الله. ايوا صافي يلا دومي في صباحتك الله يعاونك. يلا كملي الصابون. السلام عليكم. اهلا اهلا. كي داير السي عزيز؟ كي داير خويا المهدي؟ واش غنقول لك؟ امورك مزيان؟ مرحبا بك اخويا في عرسي. اخبار يا خويا؟ بيني وبينك الدريه دريويشه ومعقوله والله يعمرها دار وحق الله. صراحة تلاقيت معاها ونعبر لها ال tension ودارت معاها وبانت لي اخويا الله يعمرها دار. يعني نكذب عليك؟ وعزيز الدريه راه باينة دريويشه صاحبي والله يعمرها دار وظريفه وكتشقى وكطيب وكتسيق الوالدة وكدير الحمام وباغا تحني ليها، دايرة المستحيل على قبل الوالدة صح. بيني وبينك الدريه هي اللي غنتزوج بها. والله يسر لك الامور اخويا. خويا عزيز قلال بنات الناس اخويا والله. انت فين غتلقى صاحبي شي وحده دريويشه اللي تهلا في الوالدة ديالك؟ قول لي فين غتلقاها؟ دابا نجيب شي وحده تبغي تتزوج بها دوك سكنني بوحدي ما نسكنش مع امو، وبزاف كيديروا هاد ال plan هذا. واخويا راه النوبة الاولى كتبين لك ظريفة كتزوج بها كتقلب عليك وتولي جارية لك على امك للزنقه وتدوز عليك العذاب والتماره. وما لنا خويا عزيز عليها شي كاع اللي ما كتبغي منك والو. عرف راه بنت الناس اخويا، غنقول لك اللي كاين المهدي. الدريه اخويا بيني وبينك ما باغا والو، دريويشه معقولة الله يعمرها دار، غنتزوج بها وتسكن معانا، يتيمة ما عندها لا حنين لا رحيم وظريفه. والله يسر لكم الامور اخويا. يا ربي امين يا ربي. تكون هي دي بنت الحلال اللي باغي، وتكون هي دي بنت الناس اللي سخرتي ليا سيدي ربي. امين. وتهلا ليا في الوالدة وما تعايره ما تسبه، وطيب ليها وتوكلها وتصبر ليها وتسيق ليها. يا ربي يا ربي ان شاء الله يكون. هو السي عزيز الله يدير لي فيها الخير. امين المهدي. ويا ربي تكون هي دي بنت الناس. امين. ونخليك دابا تهلا ليا في راسك اخويا. ورا المغرب غادا مزيان السي عزيز، على الله نديو الكاس ال coupe ديالنا. شي دابا ضربنا كندا نحيدو فرنسا صافي ما كاينش اللي يربح. نضربو كلشي اخويا عزيز ان شاء الله اخويا. يلا مع السلامة. كاين وهبي ويا اخويا يا خاصو يفوت الانجاز اللي دار الكراكي. وتهلا اخويا المهدي. اش كديري؟ ما كندير والو. اش كندير؟ كنطوي لك في حوايجك. نشوف. اجي هنايا اجي، كنطوي لك غير في حوايجك. مالك؟ غير نشوف اش خدت. كنطوي لك في حوايجك. مالك امي؟ ما عرفتش خاونه ساده وراها. غنشوف. ما عندي والو. ها لا عندي شوف راه كنطوي لها غير في حوايجك. عرفت. هاي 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 شوف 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 الشافره شوف. كي دايرة فدوى؟ لاباس؟ لاباس. اش كتعاودي؟ لا الحمد لله. باقي الذهب باقي. ما عرفتينيش شكون انا؟ شكون انت؟ ها؟ شكون انت؟ معاك ال commissaire المهدي. شحال وانت كتنصبي على عباد الله؟ ها؟ كيدخلوك للدار ومني كيدخلوك للدار كتفلي عليهم. حصلتي يا بنتي. انا ما كتفليتش عليكم والله. تفليتيش علينا؟ انا كنت باغا نطوي لها البلاكار ولقيت هذاك الذهب ويلا بغيت نعطي لها وهي تدخل. عندك 100 شكاية. الذهب اللي كتشفريه اللي كتبيعيه لمصطفى راه حنا شديناه، وانا شديتك دابا متلبسه وهاد القالب درتو لك انا وامي، سمعتي؟ ودابا بلاصتك نتيا كاينه في الحبس. لا كاينه في عافاك انت عكاشة. دابا فهمتيني غلط. والناس تعديتي عليهم وشفرتيهم. ياك خالتي انا صبنت لك. بقات في الصابون الاولى قلت لك هادي راه شفاره. ياك طيبت لك الغدا وطيبت لك وشقيت لك ودرت لك كلشي. ايوا باش تخوني هادشي. لا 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 ظلمتيني. باقي عندك، باقي عندك، شوفي ظلمتيني. ها انت انا يلاه كنت باغا. باقي هاي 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 على شوفي. الشفاره. انا شديتك متلبسه. هادشي هذا غندير الوكيل امك وحصلتي، وانتيا بلاصتك كاينه في الحبس حيت معدية وبنادم كيدير فيك الخير وكيدخلك لدارو وكتمسكني وكدير راسك درويشه ويتيمه ما عندك لا حنين لا رحيم، وفي الاخر كتعداي عليهم وكتاخدي لهم فلوسهم محشوماش عليك وكتشفري لهم الذهب. غير سمعني عافاك commissaire، انا دابا راه كنت كنطولها غير في البلاكار وملي كنجبد بانوا لي هادو، يلا بغيت نعيط خالتي فاتحة وهي توقف حدايا. هاي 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 والشكايات والناس اللي مديكرارين بك هادوك راه كيظلموني وصحاب الفيلات. والله حتى غير كيظلموني. هادشي كاع ظالمك، حتى حنا دابا ظلمناك الشفاره بنتي على حقيقتك. انتيا بلاصتك كاينه في الحبس، سيري امي. صافي امسح هادشي كله ونتزوجوا. ولا لا لا راه ما كنبغيكش، انا راه مثلت بالعاني كنبغيك باش نشدك متلبسه، ودابا شديتك متلبسه وعندك شاله شكايات. اش غنقول لك، واحد 20 عام ما غتشوفيش الشمس. زيد انا راه مزوقه عكاشة كتسناك. عافاك انا شنو نهز ساكا ونمشي بحالي. وانتي زيدي لامك زيدي.